عسلامة. دونك اسمي فاتن غريس. أنا cofondatrice ou responsable de la médiatisation du projet Young Tunisian Coders Academy. Donc le projet هذا كيفاش بدا c'était le résultat نتاع أن ربحنا une compétition. الكومبيتيشن هذه اسمها Alumni Engagement Innovation Fund و elle est faite par le département d'État américain. Donc elle vise à la base la compétition الالومني شكونهم هما ceux qui ont participé هما اللي شاركوا في des programmes d'échange عملتهم l'ambassade نتاع امريكا. دونك احنا شاركنا. دونك هي سي اون كومبيتيشن انترناسيونال موجوده في برشا بلدان وفي كل بلاد تربح ايكيب. دونك احنا اون ايتي ليكيب اللي ربحت في تونس. دونك ربحنا اون سوبفونسيون باش نجمنا نعملوا البروجي نتاعنا. Le projet interne, en quoi il consiste? Donc l'idée à la base, donc on était 9 amis اللي شاركنا في الكومبيتيشن هذيا. L'idée à la base c'était باش نعلموا صغار البروغراماسيون. Donc l'idée هذه موجوده في امريكا، موجوده في انجلترا، موجوده في برشا بلدان، واحنا حابين ندخلوها لتونس على خاطر نمنوا بن لو فات انه لا بروغراماسيون سي دو لا جيمناستي دو ليسبري. اش معناها؟ معناتها تعلم الصغيرات لا لوجيك، تعلمهم كيفاش يخمموا، كيفاش يحلوا دي بيتي بروبليم افيك دي زوتي سامبل وسهلين. دونك بشويه عملنا كولابوراسيون مع اون اسوسياسيون اسمها ITEA، الجمعيه التونسيه للمعلوماتيه. الاسوسياسيون هذه ديجا تخدم في دي فورماسيون للصغيرات على ان اوتي اسمه سكراتش. سكراتش شنو هو؟ سكراتش سي ان اوتي ساهل سامبل انتراكتيف للصغيرات، فيه هكا تنجم تقول كيما البوزل، حاجات حاضرين انت تحطهم وعندك انترفاس بحذاك، تنجم تشوف انت لي بيرسوناج نتاعك كيفاش يتحركوا، كيفاش يمشيو، كيفاش يجيو ينقزوا، تنجم تعملهم برشا حاجات. دونك بشويه احنا عملنا كولابوراسيون معاهم ومع هما ديجا قاعدين يخدموا مع الكنيب والكريب اللي هما سنتر ناسيونال دو لانفورماتيك بور لانفانس و سنتر ريجيونال دو لانفورماتيك بور لانفانس. دونك عملنا كولابوراسيون مع بعضنا باش فينالمون زدنا كبرنا في البروجي، حاولنا نمشيو لاكثر بلايص بوسيبل، مشينا لبرشا بلايص، مشينا للقروان، الشريفات، مشينا للقبلي، مشينا للقفصه، تطاوين، جربه، سوسه، نابل، سليمان. حاولنا نمشيو للماكسيموم دو بلايص بوسيبل بيان سور في تونس ومجيز الباب. دونك فوالا معناها بشويه احنا بدنا اون ايتي فريمون سوربري، معناها بهتنا كيفاش الصغيرات هكا ايزيتي انتريسي وفرحانين برشا، معناها كيف يشوفوا هكا كيفاش في الانترفاس نتاعهم لي بيرسوناج قاعدين يتحركوا. وبهتنا اكثر حاجه في لو فات انهم هما بيدهم معناتها يحبوا يفهموا معناها الفونكسيونمون. كيف تقول له انت معناها راهو هذه الحاجه راهو سي بون هكا تعمل لك هكا، يقول لك به كان انا نبدل الحاجه هذه وكان انا نبدل الحاجه هذه. معناها ليسبري نتاع الصغيرات مازال توا بون احنا مش صغار برشا، معناها سي انتر لاج دو 10 ans et de 15 ans. اما هما بيدهم معناها ils veulent explorer. دونك معناها le but de tout ça il est معناتها فما ديجا لو فات انه bien sûr il va développer les connaissances نتاع l'informatique من توا و à savoir بعديك ce qu'il peut faire. كان احنا هذوما معناها حاجات تعلمناهم ان âge très avancé، هما يتعلموا فيهم من توا que dire ce qu'ils vont faire بعديك. mais en plus معناها et le plus important c'est que معناها vraiment تحسن في لا كاباسيتي نتاعهم باش انهم يخمموا، باش انهم يريزو دي بروبليم معناتها وحاجه معناها فريمون اللي ديفلوب دو فاسون تري امبورطونت معناها و تري انتريسانت. دونك فوالا معناها لوتر فولي نتاع لي فورماسيون نتاعنا. دونك احنا عملنا entre le 21 et le 29 décembre. من بعديك فما اون كومبيتيسيون ريجيونال في فيفري ان شاء الله باش نعملوها ان كولابوراسيون ديما مع l'ITEA، و اون كومبيتيسيون ناسيونال اللي هي باش تكون في مارس. دونك اسمها كومبيتيسيون توكس اللي هي تونيجيان كومبيتيشن ان سكراتش اللي هي باش تكون دونك في مارس. دونك انا ان فيت حبيت جوست معناتها نزيد نشجع لي بارون و سورتو معناتها لي انستيتوتور باش انهم صغارهم يشاركوهم في حاجات كيف من هكا، على خاطر معناها انا بيدي بهت معناها وتعلمت برشا كيف في لي فورماسيون هذوما، معناها كيف تتعلم كيف تتعامل مع الصغار، تتعلم برشا.
وسي سوربرونون قداش الصغير ينجم يتقبل معلومات وقداش ينجم يلون في دي شوز معناها يزيد يديفلوب لي زيدي اللي انت عندك. دونك نحب نشجع لي بارون باش انهم يقيدوا صغارهم في لي فورماسيون هذوما، راهم موجودين مش كان احنا معناتها نعملوا فيهم، احنا نزيدوا نحبوا نكبروا ونحبوا معناتها اون توش لو ماكسيموم دو بيرسون بوسيبل. دونك فوالا ان شاء الله معناها قاعدين نخمموا بوركوا با نزيدوا نعملوا دوطخ سيسيون دو فورماسيون. بون ريان نيت انكور بلانيفيي، اما تنجموا تتبعونا عندنا الباج نتاعنا اسمها Young Tunisian Coders Academy. تنجموا vous nous contacter à tout moment à travers الباج نتاعنا، وان شاء الله معناتها نعملوا دي كولابوراسيون مع بعضنا نزيدوا نكبروا on touche le maximum de personnes possible. les formations اللي نعملوهم sont tout à fait gratuites، معناها احنا سي دو فولونتاريا اللي نعملوا فيه حاجات فريمون معناتها تطوعيه نعملوا فيها، فهمت؟ دو تيل فاسون ما تستحقوش لا فلوس لا حتى شيء، جوست تجيبوا الصغيرات. بور لو مومون كيف ما قلت معناها لي فورماسيون بور لو مومون وفيو معناتها البارح، اما معناتها تنجموا اترافيغ الباج نتاعنا تتبعونا، خاطر اون غوسوا تالمون دو دوموند، معناها فما عباد تكتب لنا على الباج فيسبوك يقولوا لنا اما يجيو لتال ريجيون، اما نعاودوا اعملوا لنا دي فورماسيون اللي احنا اوني انتريسي معناها نحبوا زاد نزيدوا نعملوا. دونك الباج نتاعنا كيف ما قلت اسمها Young Tunisian Coders Academy. تنجموا معناها تبعثوا لنا دي ميساج، والا تنجموا تكلموني انا فاتن غريس sur Facebook والا par n'importe quel moyen باش ان شاء الله نعملوا دي كولابوراسيون مع بعضنا ونزيدوا نكبروا في البروجي هذايا، باسكو سي فريمون انتريسون وباهي برشا للصغيرات. نحب جوست معناتها نعطي تحيه لليكيب نتاعنا اللي قاعده تخدم الكل، اللي معناها خاطر احنا توني اون بيريود دو ريفيزيون اون كو دي ايتيديون، مي كوميم معناتها العباد ايزيتي تالمون حبوا يدخلوا معانا، معناها على خاطر حاجه فريمون ياسر مزيانه اللي قاعده تتعمل، اللي ويمشيو للبلايص الكل، يمشيو للسود، يمشيو لبرشا بلايص، وهما بيدهم يتعلموا حاجات اللي عمرهم معناها كان ما دخلوش في دي بروجي كيف من هكا ما يتعلموهم معناها.